خاصك الشجاعة باش تبدا، خاصك الشجاعة باش تمشي في واحد الطريق اللي عمر ما مشى فيها شي واحد، خاصك الشجاعة باش تنوض في الصباح وتقول واخا غنفشل غنعاود، خاصك الشجاعة باش توقف واحد الوقفة وتصدى لديك العاصفة ديال الهضرة ديال الناس، حيت الناس غيشوفوك كتمشى فوق الماء واش غيقولوا؟ مسكين ما كيعرفش يعوم، ما غيقولوش واو راه كيتمشى فوق الماء. ولا كانت كتهمك الهضرة ديال الناس اكثر ما كيهمك سيدي ربي، غير دخل جلس في داركم وبلا ما تدوز الفعل، بلا ما دير حتى حاجة. ولكن الانسان خاصو يحاول يجاهد في نفسه ويتشجع شي شوية. اي حاجة بغيت نديرها في الحياة نتوكل على سيدي ربي ونسالي الناس شنو كيقولوا، الناس شنو غيقولوا عليا. انا من نهار بديت كيقول لك ياسين خويا تبدلتي، كنلقى مع الاصدقاء تبدلتي، قلبتي علينا وجهك، ما بقيتيش. ولكن انا راسم عندي فلسفة في الحياة وعندي واحد الهدف وراسم باغي نوصل ليه، ياك؟ وهذه امور طبيعية. كاين واحد المثال زوين قال واحد الممثل امريكي بالنسبة لهاد القضية ديال تبدلتي وديال الاصدقاء وديال l'entourage. عمركم شفتوا الصاروخ كيفاش كيطلع للفضاء؟ كي كيكون الصاروخ؟ الله يرضي عليك. هذوك شنو كيتسماو؟ كيتسماو ال booster. وال booster ما مديورش باش يمشي معاك حتى للفضاء، مديور باش ي accompagner ك في الدفعة في البديه. فاش كتوصل لواحد certain niveau كيطلق كيرجع للور وكيزيد يخدم الثاني كيدفعك. une fois كتفوت l'atmosphère حتى هو كيطلق كيرجع للور. فاش كتوصل للفوق كتبقى بوحدك. الا بغيتي توصل شي niveau واعر، ولكن الا بغيتي تكون accompagné ومعاك الناس خليك متوسط، ما تخدمش على راسك، خليك متوسط. قهوة عامرين ياك، طلع الرفقة موجودة، ولكن الناس اللي واصلين في حياتهم كتلقى شنو؟ كتلقى ديما بوحدو، ديما بوحدو، تلقاه مجوج عنده وليدات امور ديالو، ما عندوش كثرة. اللي بغيت تلاقى معاه في قهوة كيقول لك عندي واحد الساعتين، ساعة فلان فلانيه نجلسوا في قهوة وندويو بالضبط. كيجلس معاك دو معايا في المعقول شنو كاين، نوض توكل على الله. D'accord. Donc فهمنا هاد القضية هادي ديال ال booster، لان بعض الناس كيدخلوا لحياتنا pour une certaine saison، فصل واحد ما مشاش لهم انهم يكملوا معنا الفصول كاملة. Une fois كتطلع في ال niveau كتمشي نتايا كتكون غادي ب 120 كيلومتر في الساعة، فاش كتفوت 120 كيلومتر في الساعة وكتولي غادي بشحال 200 كيلومتر في الساعة، يا يمشي معاك 200 كيلومتر في الساعة يا كيتراجع للور. والغريب في الامر هو ان الناس ما كيتقبلوهاش، donc كتبدا الهضرة السلبية. ولكن شنو ندير القبص كما كيقول السي صادقي، ديما ندير القبص على وديناتي ياك، ونتوكل على الله ونكمل الطريق. هذه بعض الامور كاين بزاف الناس كيتغاضاو عليها، وانا بالنسبة لي اهم حاجة في حياتي اللي بدلات لي حياتي واهم حاجة اللي خلاتني بديت كنشوف ال résultat قدام عينيا، بديت كنشوف بان التجارب اللي كنعيش في حياتي كتبدل، وبديت كنشوف بانني بديت كنزيد لقدام درجه على درجه وما بقيتش غير كنتقاتل. حيت normalement شنو كيقول لك؟ كيقول لك ضرب تماره وت motiva شوية، ولكن الا motiv يت مكلخ راه غيكون عندي مكلخ motivé. الا خدمت على دماغي motivation حتى من بعد ماشي مشكل، على الاقل دماغي خدام مزيان. اليوم كنت motivé كنوض نخدم، غدا ما كنت motivé ش راه كنخدم واخا ما motivé ش، ولكن الدماغ عامر. D'accord، وما كنبقاش ندور في ديك الحلقة مفرغة ياك. التجارب ديال اليوم بحال التجارب ديال غدا.